يا صباح الهنا، يا صباح السعادة، كل سنة وانتم طيبين وعيد أضحى مبارك عليكم. النهاردة أول يوم العيد، والنهاردة بقى الصراحة غيرنا الطقوس، ما كناش الفتة مع انها سنة عن الرسول عليه الصلاة والسلام، بس قلنا ننزل البحر. الجو جميل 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 والبحر رائع وجميل جدا جدا جدا. كل سنة وانتم طيبين. الجو جميل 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 والبحر جميل والدنيا جميلة، ويا ريت كلكم تبقوا معايا في البحر. البحر جميل جميل خالص، الجو جميل. كل انت بقى. هتاكل الدنيا. هتاكل بقى بقى. هتاكل ماما عشان نفسكم في الفيديو دي. هتاكل يلا. الله. عمر البنات فين يا لينك؟ ايمن بيصلي على شاطئ بس. انا بقول له بص عليهم هم فين، انا مش شايف. بدأ هتجيبوا قدامنا هنا في العدل. اصل الميه هي اللي بتوديه. هم واخدين مين معاهم العيال هنا؟ جميلة. بس يا ريت طعمها حلو قوي. انت ابنكم فين؟ قولي يا عمر. خدي. طعمها جميل. ايوه يلا. جميلة الفريسكا جدا جدا جدا. حر. يا بيضة انت عايز تفركس؟ ايمن شال معاك فلوس بعد البرجر اللي الولاد كانوا قاعدين فيه بالليل. يا سلام يا سلام على البسبوسة وطعمها جميل. يا سلام على البسبوسة وحلاوتها والقشطة والفستق والمكسرات، طعمها خطير خطير خطير. تعالوا كلوا معايا، جميلة جميلة جميلة، تستاهل بقكم والله.